يا طنط ممكن تديني المايو بتاع إلسا؟ لا يا ميمونة، أنا اللي هاخده. لا يا زرزورة، سيبهولي لو سمحتي. خلاص خديه يا ميمونة، وانتي يعني بتعرفي تعومي قوي؟ أيوة طبعا يا بنتي، ده أنا سباحة عالمية. من أولها بقى يا صحابي هنتخانق على المايوهات؟ خلاص أنا بقى هاخد المايو بتاع اليونيكورن. اتفضلي يا غزولة، أحلى مايو يونيكورن. شكرا يا طنط. اتفضلي الفلوس. وانتي يا ميمونة اتفضلي مايو إلسا. شكرا يا طنط، اتفضلي الفلوس. وانتي بقى يا زرزورة يا جميلة، تختاري اني مايو؟ أما أنا بقى يا أصحابي هاخد المايو بتاع حرية البحر